القراءة مباشرة، وأول قصيدة حول ما يجري في قطاع غزة. جيت نعافر في البلاصة غلاب، ودمع العين على خدودي ما يهدى، بديت نحسو على خدي مشهاب، ونيران العديان تسني في الكبدة. ها غزة كي نقابلو هذا المصاب، كيف نقول مع الكلام وكي نبدا؟ 60 سنة وزيد هذا العام حساب، كل عقدناها وزدنا ذا العقدة، لا عروبة لا عرب لا قول صواب، لا مثال عليك في وقت الشدة، حكام علاه زينتك شرب ولا نخاب، وذاك الحاكم جاي يبارك في المبدأ، خيب ظن الشعب ظن الأمة خاب، ذي أم الدنيا حسبناها لبدا. ها غزة ساس العرب شفناها خراب، ها غزة ذي عيوننا راهي رمدة، ذا المرت العين من طبعه سلاب، وعلاش اللوم العدو كي يتعدى، ذاك عدونا من قبل والحرب سباب، ما صبنا لكتافنا راجل وكدا، عنده خصلة من خصال بن الخطاب، يشفي كربتنا ويمحي ذو الغدة، ولا زعيم العرب من سارو غاب، وبوما ديال ما بان حسوا ذي مدة، راهم خذلونا صحابة الجلباب وحكام الخليج فرسان الردة، راهم خذلونا صحابة الجلباب وحكام العرب فرسان الردة، لو ما هما ما يكون الشاو عقاب، ولو ما هما ما يكون دوانا دا، غير النفخة بالهوا من غير صواب، ومحال إذا تصيبهم عند الشدة. ها غزة ساس العرب شفناها خراب، ها غزة ذي عيوننا راهي رمدة، ذي قبلة الأحرار ما تنجب الأذناب، والجزائر كالعسل وسط الشهدة، الطيب على الطيب حرمتنا تنهاب، واحنا رهج الخصوم مع الأعداء، هذا الشعب الحر في الشدة ينصاب، وكلمة الحق ما نقولها جحدة. لطفوا الجو شوية. هذه تجربة جديدة، المزج بين الفصحى والعامية.